وفي ليلة من ذات الليالي في الشتاء لهيدا الشتنة دي غالية جداً أكيد في بلد ده هو؟ ده انت قريه مرتين أصله على ذوقي دايماً نستعجب لما تهل على هفت علشان شايفين الاسم جميلة وهي الحق مخترع؟ أيوة صح المبخته اللي هتتجوز ما فيش في البلد دي واحده غيرها بحلاوتي برضو تعطي الامور بونجور برضو مدام انا ماشي هناك على بلد المغمس بونجور بل انا الاوان تفوقي من الكتب المكعبله دي وتركزي في حاجات بل ايه رايك نتمشى سوا لحد النادي وافرجك على جوايزي فعلا ما تقولش عن ابوها كده بابا مش مجنون بس ازاي ده حصل وهتبقى مشهور في العالم كله بابا تفتكر انا نكت ومغرور وذوق ما فيش و لا يا بابا انا مع السلامة يا بابا حظ سعيد مع السلامة ايه ده اركز استر شاطر برافو بر ارجع ولا كلمة انا ما صوتش الازعاج فين الو يا ده انت غرقان مش اللي انا شايفه ده حلم هيدفيك في دقيقه لا شاي لا بكلمتين انا كنت ضد اللي حصل انوار هو المسؤول بتبحلق في ايه ابدا يعني يا سلام اما هتبقى حته مفاجاه لبال مروش لما انا وبيل نطلع من الباب ده انا عارف انا عارف جاستون كلامك هتتحقق وتعرف انت ايه عن احلام يا مغرور تبع كلام لا يا بيل بالعافيه بيل هتبقى مراتي تخيلوا البيه طلب ايدي انا شبه الاحلام ويا ريت بالمره كم وفين فين بابا بابا راح يا ربي نعزم عليه بات كده ولا ايه شاي نسقيه ونقعد انت هنا ماما في تهور ودانك الشمع كمان بقك بابا في حد هنا في اي حد هنا سيبك بتعملي ايه هنا ايه ده يا بيل ايه ده لازم في طريقه عشان لو فديته تفرج عنه وعد لا بيل استنى ارجوك سيدي في عمري ما هشوفه تاني ملحق اتعشم تتبسطي هنا تبسطي اي حاجة الخدم تحت امرك العشاء اعزم فرصة كارثة كبيرة اجيب تاني عشان ايه لاخوانا يتمنوا يا جاستون يبقى له ايها واحد من هو انا مرعب جدا صمت ما فيش منه في مصارعة او عركة خفش عضت ابعد من رمية جاستون لي 70 وبقيت قد الحيط يا جدهم سيد الناس سافزين زينة عنده مين؟ بيل يلا على هناك مهول وبوزه طويل وبشع فظيع في بشاعته وأني أبو عقل خلل أبو رجل في راسه مخروم والطواحين جوه بس مش حتى بس دلوقتي في الدار حفل زفاف
مش قلت؟ أيوة يا كسر، كده تمام بشويش. ويا أحلامي كل شيء. معلش يا بنتي أدراجي. يا كسوفي عالسفرة. هي أنا مش عبيط. هايل. طيب أنت تموت. ما أنتوا شايفين. لا ما تخوفش البنية. ادهشها بذكائك. مين بتقول؟ البنت. أيوة البنت. بلاش التصرف. تكون جنتلمان. بس دي عنيدة يا العشاء. من فضلك. من فضلك. لا الموضوع بس خالص مش كده أنوار. عايزاني أعمل إيه؟ أشحت. أنا بضحك على نفسي. عمرها ما هتشوف فيا غير. زيت الاخ دي هلت. العبد عشان ايه؟ روائع الطبخ تترمي في زمان كبير الخدم. يا معالق صحوا الصيني. مش فاكرة السيد قال لنا هدوا اللعب؟ السيد لو عرف حطير فيها رقاق. الان مطلوب منك الاسترخاء وبنسحب لك على ما اللحمة الزبدة تطش. سوب دي جور نصغاية جميلة علماني وتبقي زبونة. كوف بس ولمتك. كيف كيف قولي لنفسك ليه إيه؟ لما يكش قلبك عشي تلاقيه فيها فش. على زمان كان لنا فايدة منسين في الألعاب. مدهم يكمل مية تغلي والشاي يتقل كله تمام. كله يجمع هنا طابور. صنف صنف نفل دلوقت اتأخر قوي. جه أحب أخد جولة لو ده ممكن. في الواقع أنا أيوة مظبوط. بروك بروكة. في إيه فوق؟ فين؟ فوق؟ لا لا أبداً مفيش أي مدمازيل تشوف وطوف أي مكان تاني. قصير بحوق كتب. لو قعدت عمرك كله ما تقريش. اطلعي برا. رايحة على فين؟ وعدت ما وعدتش. انا ما اقدرش استنى هنا دقيقة. تتحرك. ما تتحركش. جوز بيل وهي محتاجة اقناس. حتى تتجوزوا. لو محدش هيساعدني هرجع لوحدي هناك. الموضوع ده باين مش هينفع. ما هم ضروري هيرجعوا. أنا عمري ما فعلاً مميزة. حاجة كده تنوغ عينيها بس. دلوقتي أفتحهم؟ طيب ماكي؟ دي تخبل. دي عشانك. تكلموا على إيه؟ إيه اللي بيحصل؟ قوليلي يا ماما. معرفش انا كنت بخاف ازاي منه. انا قلت ده ايه حتى في اللمسه مر ويخوف. شيء عجيب وشيء كان حلمي الاقي ولا طويل. طبعا عارفين ليه مجتمعين. قدامنا بالظبط 12 ساعه. لو اخر ورقه وقعت من الورده دي. ما تخوق يا ابو تغس وسيب الطبيعه تقوم بالشغل. جميل. يرجع غزل زمان واخطف قبل.
ما احناش اشياء منسيه وادوات واملى ضوافري مانيكير. اه يا سلام لو ارد. طب والمفتاح؟ ما هي الدنيا مش هتتملى. يا ناس ما تخشيش دكتور، انا والحال ماشي تمام فاضل لنا مش ايام، لا بقيت بحب الحياه الارض بتاعتي فيها من الحزن ما في قصه جولييت وفتاها روم. شوية بس ما قريتش. بس أنا خايف ما نجحش. مفيش وقت علشان تخاف. خل ايوه قعدت لا اذهب بالظبط. لو ممكن اقصص من فوق. توتة في قلبي لو قاسمة المحش اللي تندهاش بالقلب ما تطلعش حدوتة. يا سلام عن جميلة. بيل وحشني قوي. يبقى لازم تكوني معاه. خديها تذكار عشان تقدري دايما. كان لازم. ايوه بس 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 ليه؟ حب. ايوه صح، يعني هيتفك السحر مش كفاية. بابا بيل. شش. انت بخير دلوقتي يا بابا؟ هو اتغير شوية. ليه؟ ما بقيتيش تحبينا؟ لا يا كلب. هو يا مش مجنون بيقول كلام ترلالي كلنا سمعنا. طولوا الميت ثلاثة. لا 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 اقول خمسة يا بيل. يا عيني على باباكي. قول لهم انه مش مجنون. اوعوا سيبوني. ابويا مش مجنون، ده صديقي. لو انا ما كنتش عارفك كنت قلت انك نقتل الوحش. ايوه احنا في خوف لغايه ما يموت ابي. في الدم مهول مخلب طول وادوابه عالي زي المخلوق. طلعونا هنخلص بلدنا من الوحش. وحش رهيب في الجبال جنبه قزمه. بابا انا مش عارفه اعمل ايه. بس بس هنلاقي طريق. نلبس قريتنا محلاها وعيالنا وستاتنا معاها. مراية معاهم. حذروا السيد، لو عايزين عركة احنا جاهزين. سلوا عددنا مهول، يلا نسلقر والغول. لحظة، فكرة. اتريلو. ايه ده اللي حلالي انا يا فالح. هجوم. انت هتخف. بقينا سوا وكله يا منبه تسمع.